الفرق بين الكآبة والحزن، الكآبة تظهر على الوجه، الحزن يكون مضمرا بالقلب. أعاذكم الله منهما. انتبهوا. ليش أنت حزين؟ لأنه في موت. ما كفى بالموت واعظا. ما في موت، في موت الموت، فينا موت. مشان هيك كتب مريم بالعربي كلها بدها تكون بخط إيدي original، لأن كل اللي دقوها حطوا أغلاط كتيرة. ما حك جلدك غير ظفرك، ما حدا من قلبه بيشتغل إلا أنت، من قلبك لقلبك، من قلبك لجيبتك. وعلى مين بدك تصرفهم؟ كون غني بس كون كريم، ما يكون في فقير عندك. الفرق بين شرقت الشمس وأشرقت الشمس، الأولى بمعنى شرقت يعني طلعت، والثاني بمعنى أضاءت، وأشرقت الأرض بنور ربها. شرقت شرقت، أشرقت شروق، أشرقت ضوت، ستشرق من المغيب، بدها تضوي العالم. من هو؟ الأنبياء، العلماء، الأولياء، الحكماء. الفرق بين التعليم والتلقين، التلقين يكون من الكلام فقط، والتعليم يكون في الكلام وغيره. نقول لقنه الشعر ولا يقال لقنه النجارة. انتبهوا، التعليم والتلقين، التلقين يكون في الكلام فقط، تلقين، والتعليم يكون في الكلام وغيره. علمني وأدبني ربي وهذبني. العلم بالتعلم كما الحلم بالتحلم. منتعلم من الصغار ومن الكبار، منتعلم من كل هالطبيعة، منتعلم من المريض، منتعلم إذا هيدا فقير، أنت فقير ما عندك سرماية لكن ما عنده إجرين. شوف الأضعف والأضعف، ما تحسد حدا أبدا، ما بتعرف ليش الله أخذها وحطها. أعطني قلبك يا بني. كلنا لحظة 3 دقايق ليك شو عم نتعلم. بده يجي وقت نفس واحد بس بيخلق الطفل، نفس بيموت، نفس. مشان هيك بدي أتنفس، بدي أتنفس شو الهوى؟ بدي أتنفس النفس، مش الأمارة بالسوء، النفس الشفافة.